أحبائي وسادتي، إن القرآن الكريم وإعجازه هو دليل خالد وبرهان ساطع على عزمة هذا الدين القويم. هذا الكتاب الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، أعد الله به أفصح العرب وأبلغه فعجزوا أن يأتوا بمثله. قال الله عز وجل: فإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله. القرآن ليس بمجرد كلمات تتلى، بل هو معجزة عقلية وروحية وتشريعية خالدة تدهش القلوب بعذوبة ألفاظه ويكسر العقول بحكمته وأحكامه. إعجازه لا يحصى في مجال واحد، بل هو نور يضيء جوانب العلم ومنارة تهدي البشرية إلى سبل الرشاد. وعلى هذا الموضوع المهم أدعو الآن الطالب العزيز عبد الرحمن بن إدريس أن يأتي ويقدم لنا كلماته النيرة حول هذا الموضوع، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي أنزل القرآن لهداية البشرية، والصلاة والسلام على نبيه الذي جاء به بشيرا ونذيرا. أما بعد، رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام وأساتذة الأجلاء وزملائي في هذه الجامعة، إني أريد أن أخطب أمامكم حول الموضوع القرآن وإعجازه. إخواني في الله، إن القرآن هو كلام الله، إنه درر قيمة ولآلي ثمينة في لبس الألفاظ والكلمات، إنه دواء ناجع للأمراض الخلقية والاجتماعية، إنه بلسم حقيقي للأدواء الاقتصادية، إنه كلام مبارك يخرج الناس من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، ولله در فضائله وميزاته. إخواني في الله، اسمعوا سمع قبول ما روى أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه دلالة واضحة على فضيلة القرآن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة، ريحها طيب وطعمها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة، لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة، ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة، ليس لها ريح وطعمها مر. أيها المستمعون الكرام، تمسكوا بكلام الله المنزل تلاوة وعمله، فإن من يواظب على تلاوته بكرة وعشية ويهتم بالعمل به في كل عصر ومصر لا يضره شيء من الدنيا. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من تعلم القرآن وعلمه. هذا عن فضيلة القرآن. وأما إعجازه فإن القرآن من أول يومه إلى اليوم الآخر معجز، وإنه لا يمكن لأي بشر من الكتاب العمالقة والأدباء والفصحاء البارعين الكاملين
أن يقيدوا محاسنه وروائعه في لبوس ألفاظهم المخزولة وفي إطار كلامهم الحقير، بل حينما جاء القرآن من فوق 7 سماوات ودعاهم إلى المبارزة دعوة باهرة بصوت جهوري قائلة: فأتوا بكتاب من عند الله، فأتوا ب10 سور مثله، وأخيرا قال: فليأتوا بحديث مثله. فلم يستطع أحد أن يلبي على دعوته، بل وقفوا أمامه حائرين متحيرين، وكانوا يرفعون رؤوسهم بالسبق في الفصاحة والبلاغة قبل نزول القرآن المعجز، ولكنهم بعد نزوله رجعوا إلى بيوتهم خائبين خاسرين. وليس من الممكن لهم أن يزيدوا فيه حرفا أو ينقصوا من تلقاء أنفسهم، وليس في وسعهم تقديم كلمة أو تأخيرها، فكيف يستطيعون أن يأتوا بحديث مثله؟ لأن هذا القرآن هو الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وليس لكل من هب ودب أن يعقل مطالبه ويفهم مقاصده ويدرك أسراره إلا بالتوفيق من الله ونصرته، كما قال الشاعر: جميع العلم في القرآن لكن تقصر عنه أفهام الرجال. ويقول الله عز وجل: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. أخيرا ندعو الله أن يوفقنا بتلاوة القرآن صباحا ومساء، وبالعمل بأحكامه في السراء والضراء، وبفهم ما فيه من العلوم والمعارف والأسرار والحكم. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.